السلام عليكم. نكمل part 2 من محاضرات ال GI system The Physiology of Gastrointestinal System. بعد ما أخذنا بالpart 1 What's the GI tract What's the main function of GI system وأخذنا مسار الفود من الماوث للإسوفيغاس للستومك، وعرفنا شو يصير بالفود بالماوث وبالإسوفيغاس وبالستومك، شلون ينهضم وشنو الإنزيمز الموجودة بيه. هسه نبدأ ناخذ الفود أول ما يطلع من الستومك لحد ما يطلع من الإنس، يعني راح ناخذ الفود بالسمول intestine and large intestine. فيلا نبدأ بسم الله. small intestine يتكون من دودينم والجوجينم والإليوم. الجوجينم 40%، الإليوم 60%. يعني هسه لما نجي نشوف السمول intestine بعد الاستومك مباشرة نجي الدودينم، هذا الدودينم اللي داشر عليه اللي هي first part of small intestine. بعدين الفود يدخل هذا اللارج، بعدين يكمل من تحت اللارج intestine، يعني هذا الدودينم هذا اللارج intestine. السمول يكمل من جوا يدخل من تحته هنا الجوجينم هي 40% اللي هي 40%. يكمل digestion هنا يجي الإليوم اللي هي 60%. فسمول intestine have 3 parts duodenum jejunum إليوم. طبعا بعد ما يكمل بالإليوم يدخل السيكم، أكو junction هنا إليوسيكم junction. الفود يدخل from small intestine to large intestine from ileum to cecum through ileocecum junction. فعرفنا 3 parts of small intestine. نجي هنا small intestine 280 سنتيمتر in vivo، يعني داخل الجسم 280 سنتيمتر، بس خارج الجسم الفيترو يكون أكثر من 280 سنتيمتر لأن هي ملفوفة حول بعضها، يعني داخل الجسم في 280 سنتيمتر. Mucosa of small intestine, crypt and villi lined with enterocytes contain many of enzymes. Intestinal mucosa, Brenner's glands, global cells، هاي السيلز والإنزيمز الموجودة في small intestine. نحن ناخذها بالتفصيل. هنا مسار الفود يجي يطلع من الستومك duodenum jejunum ileum large intestine. اوكي هسه نرجع البنكرياس. Pancreas it's a gland has endocrine and exocrine function. الانdocrine function of pancreas اللي هي ناخذها بالاندوكراين سيستم اللي هي مال الانسولين ومال الجلوكاجون وهكذا. الاكسوكراين فانكشن لها أهمية بالجي اي سيستم، يفرز الانزيم والهرمون اللي يساعد على هضم الفود. فاندر controlling reflex GI hormones secretin stimulate secretion by carb. cholecystokinin stimulate secretion enzymes. هنا secretion مال البنكرياس secretin by carb يعني alkaline above pH 8. الفود احنا قلنا alkaline، الستومك acidic، يرجع مرة ثانية يصير alkaline بالبنكرياس 1015 ml per day and stimulate secretion trypsinogen. هسه ناخذ بالتفصيل. يعني من هذا السلايد نعرف ان هي السكريشن alkaline والبير داي كم 1500، ولازم نعرف ان هي باي كارب والانزيم CCK. and what's the enzyme that pancreas stimulate. الفود اول ما طلع من الستومك راح للدودينم، البنكرياس يفتح بالسكند بارت اوف دودينم. هاي معلومة اناتومي، يعني second part of duodenum يفتح البنكرياس فيفرز لنا هاي enzymes. the first enzyme is amylase، هاي نفسها اللي موجود بالموث to digest starch، يحول الكربوهيدرات للمونوساكرايد. second enzyme protease من اسمه protease يشتغل على البروتين digest protein amino acid. عندنا enzyme lipase يحول الليبيد للفاتي acid. هاي enzyme that helps digest our food in pancreas. اوكي هذا سؤال حلو عادة يسألوه بالمناسبة بالتويتر أو بالمسابقات، يقول لك مثلا البنكرياس احنا قلنا يفرز الاميليز to digest carbohydrate، يفرز اللايبيز to digest fats lipids، ويفرز مثلا التريبسين ويفرز البروتيز حتى يهضم لنا البروتين. يقول لك هاي الانزيمات ليش ما تهضم نفسها؟ يعني الانزيمات اللي ينفرز من البنكرياس ليش ما يهضم البنكرياس نفسه؟ نفس الشيء الستومك احنا قلنا يفرز الهيدروكلوريك اسيد وقلنا يفرز البيبسين، ليش هاي البيبسين والاتش سي ال ما يهضم المعده نفسها يعني؟ فهنا عندنا شغله بالبنكرياس اسمها تريبسين انهبيتر. التريبسين انهبيتر وظيفته كنترول ريليز اوف انزيم، يعني يتحكم بكميه الانزيم ويطلع من البنكرياس، فيخلي هاي الانزيمات تطلع بصوره كافيه حتى بس تهضم الاكل ما تاثر بعد. فنقرأ potential danger of release into pancreas of small amount of trypsin، يعني هاي التريبسين انهبيتر يسيطر عليه حتى يطلع small amount of trypsin. إذا طلع amount أعلى يسوي digest pancreas، يعني ليش ما ينهضم؟ لأن عندنا تريبسين انهبيتر، إذا صار نسبة أعلى راح يتأثر البنكرياس. نفس الشيء بالستومك عندنا هيدروكلوريك انهبيتر لو بيبسين انهبيتر. أوكي فهنا باثولوجي acute pancreatitis، يعني عندنا inflammation بالبنكرياس من أحد أسبابه an increased level of circulatory enzyme amylase and lipase. يعني عندنا مشكلة بالتريبسين inhibitor
فما كنترول على الإنزيم، فالإنزيم increase level يطلع بصورة كبيرة فيسوي لنا البنكرياتايتس، يسوي لنا تآكل بالبنكرياس inflammation بالبنكرياس. نفس الشيء بالاستومك، أحد أسباب الألسر إنه يصير عندنا increase level of hydrochloric increase level of pepsin، كان عندنا مشكلة بالinhibitors. هسه بعد ما كملنا البنكرياس نيجي على الليفر. طبعا احنا بدنا نحكي على الاكسسوري اوف جي تراك. الجلاندز هي مو جزء من الجي تراك، اكسسوري بس إلها فانكشن بالجي تراك. فأخذنا البنكرياس، هسه نكمل الفانكشن اوف ليفر. formation of secretion of bile، إلها أهمية بالفيتامين ميتابوليزم، إلى فيتامين A فيتامين K فيتامين D وكذا. إلها أهمية كبيرة بالإيميونيتي، كفر سيل ماكروفيج ويسوي inactivation various substance. وبالمناسبة الليفر هي the largest gland in the body، يعني لما يسألوك شنو أكبر غدة في جسم الإنسان، إحنا عادة نفكر بالبيتوتري، نفكر بالغدة الدرقية، بس لما يقول لك the largest gland in the human body liver. هاي functions مالته. البايل هي المادة الصفراء اللي تفرز من الليفر، إلها function بالdigestion absorption of fats 1500 per day. والبايل أسيد البايل بيجمنت يطلع من البايل داكت، يعني المادة الصفراء. هنا intrahepatic circulation، السيركوليشن يطلع من الليفر ويفوت للليفر. فبالاناتومي لما ناخذها هنا الليفر حلو، هاي البايل اللي بده يطلع منه الأخضر يدخل للدودينم اسمه intestine. هاي البنكرياس، البنكرياتيك داكت اللي يطلع بالبنكرياس. فهاي النقطة كلش مهمة بالاناتومي. ampulla of water the bile duct common bile duct and pancreatic duct join، يعني لما يلتقي ويرتبط البنكرياتيك duct جاي من البنكرياس والكمون بايل duct اللي جاي من البايل، بهاي النقطة يسوي لنا ampulla of water فيفرز الدودينم بالسمول intestine digesting the food. هسه بهذا السلايد بدي أحكي على one of the type of mortality in the GI tract. احنا أخذنا المورتاليتي بالأسوفيجاس اللي هي كانت البيريستالتيك، اللي هي مثل ما قلنا contraction من الخلف وريلاكسيشن من الأمام، حتى مثل شبهناها بالبيست. فهنا يقول لك بالسمول انتستين نفسها بيريستالتيك يصير، أو يصير شغلة ثانية اسمها BER اللي هي يصير الميكسينج، يعني بيريستالتيك just pushing بس يدفع الأكل، الBER يسويها ميكسينج. هاي بالسمول انتستين. فهسه أنا بدي أشرح شغلة ثالثة اسمها Migratory Motor Complex MMC. شو وقت يصير أو شنو فرقها؟ خلينا نقرأ. Cycles of motor activity migrate from stomach to distal ileum during fasting. during fasting يعني السمول intestine والإسوفيجاس يصير peristaltic، وحركة الBER لما يكون parasympathetic during meals لما يكون أكو أكل يعني. بس هنا بالMMC during fasting يعني ما يشتغل، يعني ماكو أكل. تعرف ليش؟ يعني يقول لك they may clear stomach and small intestine، يسوي له عملية الكليرينج. والشي ثاني for preparation for next meal، يعني شغلتين، يسوي له preparation ويسوي له clean لما يكون fasting. فهنركز على هذا المخطط هنا during fasting ماكو أكل MMC يشتغل. إجا الأكل during meal peristaltic and BR يشتغل، هناكو meal. هنا نرجع fasting MMC. فمثلا أنت برمضان during fasting من صلاة الفجر لحد صلاة المغرب MMC هو اللي يشتغل لأن ماكو أكل. أول ما تبدأ تفطر، أول ما تبدأ تاكل، لما يجي الأكل during food يبدأ يشتغل peristaltic ويبدأ يشتغل BR وهكذا. أوكي، هسه بعد ما كملنا small intestine وصلنا large intestine colon اللي هي large intestine. The main function is water, sodium and other minerals absorption. By remove about 90% of fluid and convert it to semi-solid feces around 200 to 250 milliliter. يعني the main function of colon of large intestine هي absorption of water, of fluid, of minerals. بالsmall intestine حتى ننسى كان main function is digestion of the food, digestion of the مثل ما قلنا البروتين والكربوهيدرات وكذا. وكان يسوي لنا absorption نفس الشيء بس absorption للفيتامين، absorption للمواد الثانية. بس باللارج intestine لا بس المين function اللي هي absorption of fluid, absorption of the water. باقي العناصر الأخرى مثل البوتاسيوم والصوديوم هاي الميل فانكشن. عندها second function اللي هي convert to semi-solid feces and storage feces، يعني حتى الفود لما يوصل للارج intestine ما يسوي له feces مباشرة، ما يحول للديفيكيشن مباشرة، لا شوي storage يبقى بيه حتى مرة واحدة يصير defecation. هنا anatomy of the large intestine. طبعا هنا الإليوم اللي هي the last part of small intestine، وهنا cecum the first part of large intestine. فاكو بالب هنا اسمه إليوسيكل، الإليوم والسيكم إليوسيكل. الفوت يجي يروح الكولون. عندنا السيكم، عندنا أسيني كولون، ترانسفيرس كولون، ديسيني كولون، هذا يصعد هذا ينزل. عندنا سيجمويد على شكل حرف اس، والإنس الركتم والإنس. هنا intestine large intestine small intestine اللي 3 parts والlarge intestine اللي أخذنا.
اوكي absorption of colon مثل ما قلنا absorption is highly and capacity is great، يعني يصير absorption بسرعة عالية للفلويد للوتر للصوديوم. هنا يقول الصوديوم is actively transport out of colon. والسكريشن مالته potassium and bicarb، يعني سكريشن مال large intestine يكون alkaline bicarb. هنا يقول لك absorption capacity is great، يقول لك الصوديوم is transport out of colon، يعني عملية الابزوربشن يعني يطلع برا والجسم يستفاد منه، هاي معنى absorption. digestion الجسم يبدأ يهضمه يكسره مثل ما يصير بالستومك والسمول انتستين. باللارج انتستين ماكو digestion، الدايجستن يصير من الماوث. digestion starts from the mouth to large intestine. small intestine اكو digestion، بس باللارج intestine اول ما يدخل large intestine ماكو digestion كله absorption. بالسمول intestine اكو absorption، باللارج intestine اكو absorption. بس هنا absorption كل المواد، هنا absorption just fluid and electrolyte بس ماكو digestion. هسه خلصنا، بس اكو فيديو حتى مراجعة بسيطة الفود اول ما يدخل الماوث لحد ما يطلع من الانس. تمام خلصت الفيزيولوجي اوف GI tract gastrointestinal system. إن شاء الله يكون فدتك المعلومة، وبس مع السلامة.